السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هتكلم على إدخال الأكل للطفل الرضيع من أول 4 ل6 شهور. طيب، 3 أسئلة مهمين محتاجين نجاوبهم لكل أم. أول حاجة إمتى؟ تاني حاجة إيه؟ تالت حاجة إزاي أدخل الأكل؟ هنبدأ بأول سؤال وهو إمتى؟ إمتى؟ كل الهيئات المعتمدة أغلبها تقريبا بتقول إن من عند 6 شهور هو السن المناسب لبداية إدخال الأكل للطفل، لأن لبن الأم بيكفيه تقريبا أول 6 شهور، ولو بيرضع صناعي برضه مش محتاج أي مصدر خارجي لغاية 6 شهور. طيب، أنا حبيت أدخل بدري من عند 4 شهور، أو حتى لو هدخل عند 6 شهور، في مجموعة علامات 5 أو 6 علامات لازم أدور عليهم في تطور ابني، معناهم إنه هو جاهز للرضاعة. إيه هم العلامات دي؟ العلامات دي أول علامة بالنسبة لنا هي إن هو بيسند راسه. تاني علامة إن هو بيقدر يقعد ساند نفسه أو ساندينه إحنا حاجة بسيطة. نمرة 3 بيقدر يقلب لسانه، فيقدر يقلب الأكل لآخر فمه ويعرف يبلع ما يشرقش. نمرة 4 بطل يخرج لسانه مع أي شيء بيتقدم يمة فمه. كان دي علامة مميزة في أول 4 شهور، بقائها معناه إن هقابلني مشكلة كبيرة في تأكيل بالمعلقة. نمرة 5 إن ابني بقى يدي علامات قبول وإيجاب، يعني جوع وشبع. إيه هي الجوع؟ علامة الجوع إن هو بيفتح فمه وبميل لقدام يمة الأكل. طيب، لو شبع هيدي ظهره ليا ويبعد بعيد عن مصدر الأكل اللي أنا بديهوله. كده أنا اتأكدت إن ابني كتطور جاهز إن أنا أأكله. إيه مميزات إن أنا أدي في ميعاد المظبوط؟ في ميعاد المظبوط زي ما قلنا هنحمي ابني من معدلات إنه يشرق أقل كتير. كمان ده الوقت المناسب اللي أنا هبدأ أدخل فيه كل الاحتياجات الوظيفية محتاجة في الوقت ده إن أنا ألبيها بإدخال الأكل. لو اتأخرت عن كده عيوبها إن أنا هزود احتمالية إن هو يصاب بأنيميا الحديد، لأن لبن الأم مش هيديله كفايته من الحديد في المرحلة دي. كمان ممكن يفقد الوزن لنفس السبب، لبن الأم مبقاش كافي ليه، بالإضافة إلى إن هيزيد معدل رفضه للأكل بعد كده في إدخاله. طيب، خلصنا دولت عيوب إن أنا أأخر. لو دخلت بدري فرصة إنه يشرق كبيرة. كمان بحمل على الكلى بتاعته بالأملاح زيادة، فده كله مش مستحب إن أنا أدخل بدري، يعني اللي هو قبل ال4 شهور زي ما بقول. طيب، كده عرفت التوقيت، أعرف إيه اللي أدخله إزاي. نيجي مع بعض واحدة واحدة. أول حاجة نبدأ بيها هي الحبوب، زي الرز، زي القمح، زي الشوفان، وزي الشعير. الرز والشوفان والشعير والقمح دي حاجات مفيدة جدا، وكمان سهلة جدا في الطهي، تطبخ وتتهرس للطفل، ويفضل أنا أهرسها وأعملها بلبن الأم أو باللبن الصناعي أو بالمية. دي بالنسبة للحبوب. كمان ممكن أدخل اللحمة في الوقت ده، وممكن أدخلها مهروسة وطيبة كويس، ولو هي فراخ بشيل العظم والجلد والدهون، ولو هي أي سمك نفس الكلام أنضفها كويس وأشيل منها دهونها وأشيل منها جلدها وأشيل منها عظمها وأقدمها لابني في صورة سهلة الأكل. في عندنا قاعدة ذهبية لإدخال الأكل. إدخال الأكل لازم يبقى الأصناف نوع واحد من نسبة قليلة، كمية قليلة، وأزيد بالتدريج. كمان لازم أقعد من 3 ل5 أيام ما أدخلش غير نفس الصنف. يعني أنا تاني، نوع واحد 3 ل5 أيام، كمية قليلة وتزيد. أسهل طريقة تقديم وطهي. إيه هي أسهل طريقة؟ يعني أنا بطبخه وأهرسه، أسلقه يعني، وأهرسه وأقدمه له. لو حاجة صلبة أقطعها أخليها قطع صغيرة، وأشيل لو هي فاكهة أشيل منها البذر. طبعا احنا زي ما قلنا بنبدأ بالحبوب وباللحوم زي اللي احنا وصفناها من شوية، بالمهروسة ومعمولة بالطريقة السهلة دي. ثم بعد كده ممكن أدخل الفواكه والخضار. مفيش توقيتات
معينة ملزمة. احنا بس يفضل زي ما قلنا نبدأ بالحبوب واللحمة المهروسة، لكن وبعد كده ممكن ندخل الفواكه والخضار. مفيش توقيتات ستريكت يعني لازم التزم بيها فيها، لكن ممكن نقول على الشهر السابع او الثامن هنبدأ في الفواكه والخضار، كل صنف لوحده. طب حبينا نحط الاكل على بعضه، لازم اكون الاول اختبرت كل صنف لوحده. ايه اللي يحصل وانا بدي الصنف لابني؟ اراقب ظهور علامات حساسية او ظهور علامات اضطراب عليه نتيجة الأغذية الجديدة اللي أنا بدخلها. العلامات الحساسية بتاعتنا ممكن تكون في صورة علامات تنفسية، صعوبة في النفس، كحة، لونه بيتغير لو هي نوع شديد يعني من الحساسية، زرقة يعني في اللون، أو لو هي علامات جهاز هضمي، ترجيع، إسهال، مغص، أو لو ممكن تبقى في صورة علامات جلدية، طفح على أي مكان في جسمه، تورم لأي مكان في الوجه أو في الجسم. كل دي علامات لازم ناخد بالنا منها وندور عليها وأنا بدي الصنف لوحده. بعد ما بدي الصنف لوحده، ممكن لو أنا اختبرت صنفين وممكن يتخلطوا على بعض ممكن أخلطهم على بعض. طبعا وإحنا بنحضر لازم ناخد بالنا إن التحضير يراعى فيه الاحتفاظ بنظافة البيئة المحيطة اللي أنا بعمل فيها الأكل، عشان ما أزودش نسبة التلوث لا قدر الله ويدخل ميكروب لابني ويسبب له مشاكل أنا في غنى عنها. لو قررت إن أنت تحط الأكل في التلاجة، الأكل في التلاجة ياخد معاكي يومين في التلاجة وبعدين نتخلص منه. ده بالنسبة للأكل بتاعنا. طيب إحنا دلوقتي في أول سنة، في ممنوعات، حاجات ممنوع تدخل في أول سنة لازم أبقى عارفها، وفي حاجات مسموح بيها. الحاجات المسموح بيها ان انا ممكن ادخل الزبادي من عند عمر ال6 شهور. الحاجات اللي مش مسموح بيها ان انا ادخل اللبن البقري قبل عمر سنة. كمان مش مسموح بان انا ادي عسل. ليه؟ لان العسل بيبقى موجود فيه احتمالية ان ابني يصاب بميكروب شبيه كده بالميكروب اللي موجود اللي بيحذرونا منه في شم النسيم اللي هو في الفسيخ. كمان وده الأهم، أي أكل أو أي حلويات مدورة وصلبة، عشان احنا بنخاف إن الطفل يشرق فيها، ممنوع أقدمها له. ولو أنا بديله أي أكل صلب لازم أقطعه وأتأكد إن هو متاخده في أسهل صورة عشان ما يشرقش منه. يعني ما ينفعش أديله جزرة وأقول له خد منها، لأنه ممكن ياخد حتة تنزل يشرق فيها. ما ينفعش أديله حلويات زي ما قلنا بالوصف اللي احنا قلناه مدورة وصلبة. دي قاعدة لازم نلتزم بيها التزام شديد. دي بالنسبة للعسل والحلويات الصلبة أو الأكل الصلب واللبن البقري. كمان ممنوع أي مشروبات محلاة. يعني إيه؟ يعني ممنوع المشروبات الغازية، ممنوع الشاي، ممنوع القهوة، ممنوع العصاير المعلبة اللي هي بنكهة الفواكه، كل ده ممنوع. طيب احنا قلنا انه ندي فاكهة عادي. ايه اخبار العصير؟ عصير الفواكه مش محب إلا إذا كان لأسباب ضرورية، لأن هو بيعمل انتفاخات ومغص وإسهال كتير للأطفال في العمر ده. فأنا أكله فاكهة عادي، أقطعها، أهرسها، أحطها على الأكل براحتي خالص، لكن ما أديلهوش عصاير إلا إذا احتجت مثلا أزود حاجات غنية بفيتامين سي لو أنا بديله حديد مثلا، أو عشان خاطر أسهل امتصاص الحديد اللي أنا بديهوله في الأغذية. ممكن يبقى كمية بسيطة جدا زي الليمون او البرتقال. اما عموما القاعدة العامة ان مش مستحب ان انا ادي عصاير 100% فاكهة في الوقت ده طبعا، وده الاهم وناخد بالنا منه ويا ريت نلتزم بيه قدر المستطاع. السكر والملح نتجنبهم في اول سنة، السكر والملح. وملحوظة كمان، الموضوع مش بس له علاقة بالموضوع الصحي في الحال، الموضوع كمان مرتبط بقدام، ان انت لما بتدخلهم بدري بيأثر على قابلية او ذاكرة طفلك في حبه او كرهه وميله من عدمه للحادق والمسكر. فانت ممنوع، قلنا نقولهم تاني، اللبن البقري، العسل، الاكلات والحلويات الصلبة المدورة، المشروبات المحلاة، السكر والملح، دولت ممنوعات أول سنة. الزبادي مسموح به يكون زبادي سادة
مش الزبادي اللي عليه أي زيادات أو إضافات تانية. والزبادي ممكن يحصل منه حساسية نسبة قليلة، بس زيه زي أي أكل ناخد بالنا وإحنا بنقدمه، لأن الزبادي في الأساس آمن إن شاء الله، لكن الحذر واجب دايما، نبقى دايما حذرين وإحنا بنقدم أي صنف أكل جديد لولادنا. كده عرفنا إمتى، قلنا الأفضل عند 6 شهور. عرفنا إزاي، قلنا كميات صغيرة تزيد بالتدريج وأحطها في أسهل صورة لهضم ابني وتاخد من 3 ل5 أيام. عرفنا إيه، قلنا الحبوب ثم واللحوم اللي معاها مهروسة، ثم بعد كده الخضار والفواكه. عند 8 ل10 شهور تقريبا بيكون الطفل بدأ ينمو عنده مهارات زيادة وتتطور، وبيبدأ ممكن أديله في إيده حاجة بسيطة يمسكها. عند 9 ل 12 شهر اكتمل جزء أكبر من مهاراته ومهارات التناسقية الحركية ما بين إيده ورجله وبقه وحركة جسمه. فممكن في المرحلة دي هنبدأ يأكل معانا من اللي احنا بناكله بالشروط اللي قلناها وبالممنوعات اللي احنا قلناها طالما احنا تحت السنة. وبعد ال 12 شهر ممكن الممنوعات دي خلاص هتكون اتزالت من القائمة، فممكن أدخلها. كده نكون عرفنا امتى وازاي وايه بالظبط اللي ادخله. اي سؤال او استفسار انا جاهز لحضراتكم تسألوه في اي وقت. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.